سبحانك يا ربنا، كل شيء خاشع لك وكل شيء خاضع لك. أنت غنى كل فقير وعز كل ذليل وقوة كل ضعيف وملجأ كل ملهوف. من تكلم منا سمعت كلامه، ومن سكت علمت سريرته. نسألك اللهم يا ذا الجلال والإكرام أن تردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، وابسط علينا من بركاتك ورزقك وجودك. لا إله إلا أنت، سبحانك لا نقدر أن نأخذ إلا ما أعطيتنا، ولا أن نتقي إلا ما وقيتنا. اللهم فقنا شر أنفسنا